العيد طبل وزمامير وحكاوي كتير وكتير. كل يوم في العيد في عزومة في كل بيت في مصر، وفي كل عزومة حكاوي بتحلى بتحكي بسكو مصر. بتحكي بسكو مصر السادة البلدي الكيلو بخيره، بدخل ماما بالكحك حكاية كله ساب اللي في ايده. بطعم زمان بجد وحكاوي ملهاش عد، وانتو كمان على كحكي وطريبة بسكو مصر. بسكو مصر، أصل الحكاية كحكاية.